اخيرا لقاو علاج للتوحد اللي النتائج ديالو واعرة بزاف، واعرة بزاف. عائلات ديال التوحديين، على سلامتكم. علاج ديال التوحد اللي لقاو باللي حسنات عندهم la communication، التواصل البصري الاجتماعي وحتى السلوكيات المتكرره. دكتورة ساميه، تلقينا الفرجة وقلنا شنو هو هذا الدواء السحري؟ حمض الفوليك ولا l'acide folique، اللي هو الشكل الاصطناعي ديال vitamine B9، كنلقاوه في les compléments alimentaires والاطعمة المدعمه. وباش الجسم ديالنا يستعملو، خاصو يحولو لواحد الشكل اللي هو فعال واللي هو le L-méthylfolate. L'acide folinique هو واحد الشكل نشيط اكثر والجسم ديالنا غادي يستعملو plus rapidement. كيقدر يتعطى مع ادوية السرطان ولا في حالة نقص شديد في ال vitamine B9. هاد l'acide folinique كنستعملوه بزاف في المجال الطبي. وعلاش اغلبية كيتستعمل في حاله ديال التوحد؟ الناس اللي كيعانيو من التوحد عندهم مشكل في امتصاص ال vitamine B9 في الدماغ، وهادشي بسبب خلل في واحد la protéine اللي هي le FRAA، وهادشي كيأثر على نمو الخلايا العصبية والتواصل العصبي. وهنا l'acide folinique كيدخل بواحد الشكل كبير حيت كيمشي مباشرة للدماغ ديالنا. شي دراسات لقاو باللي كيحسن التواصل، التفاعل الاجتماعي والنطق عند واحد مجموعة من الاطفال. وهاد الدراسات دكتورة سامية، اش كيقولوا على هاد الشيء؟ كاين واحد المجموعة ديال الدراسات في هارفارد اللي بينات ان الاطفال اللي عندهم هاد le FRAA واللي داواو ب l'acide folinique تحسن عندهم الطريقة ديال الهضرة ديالهم، التواصل الاجتماعي ديالهم، وحتى البصري، وحتى السلوكيات المتكررة ولات قليله. واش كاع الوليدات غيتفاعلوا معاها او لا ماشي كلشي؟ ماشي كاع الاطفال غادي يستجبوا بنفس الطريقه، ولكن خاص ولا بد واحد الاستشارة الطبية قبل. وبخصوص l'acide folinique، راه ماشي مكمل غذائي، راه هو دواء ما عمر شي واحد ما خصو ياخذو قبل ما يستشر مع الطبيب ديالو. بالنسبة للعلاجات الداعمه، bien sûr راه كتعاون التغذية الصحية بطبيعة الحال، اللي كتكون خالية من الجلوتين والكازيين، والدعم بعض المكملات الغذائية بحال vitamine B complexe اللي كيحتوي على مجموعة ديال الفيتامينات B 1، B 2، B 3، B 5، B 6، B 9، B 12، منهم هاد folic acide، l'oméga 3 اللي كاينه في الحوت، نظام غذائي مضاد للالتهاب اللي كيحتوي على خضروات، على فواكه، والتقليل من السكر. من الاخر، العلاج كيبدا بداكشي اللي كندخلوه لكرشنا. وما نساوش ال sport اللي كيخلي ديما هرمونات السعادة طالعين ال plafond، وهرمون الكورتيزول الهدام العضلة وديال stress ديما هابط لتحت. السلام عليكم.